السلام عليكم يا حبايبي. نبدأ بالصلاة على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. حبيبي يا رسول الله، هنعمل النهاردة روتين مع بعض زي ما انتم شايفين كده يا حبايبي. نقول لكم مساء الخير ولا صباح الخير في وقت ما تشوفوا الفيديو. هنعمل روتين مع بعض كل الأمهات بتعمله كل يوم موجود نفس الروتين في المطبخ صراحة. معايا هنا 10 كيلو ليمون مش هنسلقاه، ومعايا بطاطا هنشويها، وطبعا بتنجان هنسلقه ونخلله، وهنا طبعا معايا فراخ هنعملها، وهنعمل جنبها مكرونة. هنبدأ طبعا ايه نلفه المخلل بالشطة كده، بهرسة الشطة بالملح، ونركنه على جنب، وبعدين نعبيه في البراطين. حبيبي يا رسول الله عليك أفضل الصلاة والسلام. طبعا أنا هنضيف 3 أكياس ملح، أكياس صغيرة، والكيس عبارة يعني ايه كوباية بكوباية، يعني بكوباية العصير أو أقل كمان يعني. حبيبي يا رسول الله عليك أفضل الصلاة والسلام. طبعا هنقلب الكلام الجميل ده كله مع بعضه، وهنضيف شطة خضرا كمان، بس طبعا وانا بنعبي في البراطين. حبيبي يا رسول الله عليك أفضل الصلاة والسلام. هنقلبه كويس، وهنسيبه ايه يعني نص ساعة كده ولا ساعة، وبعدين نعبيه في البراطين. هنا طبعا ولحت على الحلة دي هنعمل فيها مكرونة، وزي ما انتم شايفين معايا طبعا البتنجان دي لونه موف كده وجميل، هنسلقه طبعا ونخلله. هنضيف معلقة ملح، وهنعصر ليمونتين. على فكرة الليمون دي بيفرق يعني في مع البتنجان وانت بتسلقيه، بخلي المية لونها وردي وجميل ما شاء الله، يكون زي الفل. حبيبي يا رسول الله عليك أفضل الصلاة والسلام. هنحط قشر الليمون عادي مش هيعمل حاجة، زي ما انتم شايفين كده. طبعا ضفت الزيت، وطبعا هنا معايا بصلة مفرومة ناعمة، بصلة صغيرة، ومعلقتين معلقتين هرسة، معلقتين عفوا معلش انا تعبانة والله. معلقة توم مفروم، وطبعا حطيت بابريكا، وحطيت فلفل اسود وملح وبهارات على المكرونة. طبعا هنا برص الفراخ زي ما انتم شايفين يا حبايبي. طبعا رجول الفراخ ده انا من عشاقها صراحة. هنا طبعا هنضيف فلفل اسود ماشي، وهنا كمان هنضيف ملح، وهنضيف بابريكا. طبعا نزلت بالطماطم على البصلة والثومة تحت المكرونة. هنضيف بس ايه معلقتين زيت كده، ونتبل بس الفراخ كده بايدينا، نشربها الملح والفلفل والبهارات. في اللقطة دي صراحة انا اتخلقت على رودي ورميت المعلقة في الحيط على طول. هنا طبعا اللي بننزل بديت طماطمتين على قرن فلفل، طبعا على بصل، على توم، كنت ضرباه في الخلاط على بعضه تتبيلة الفراخ. وهنعصر بس ليمونتين كده. هنا طبعا بعد انا ما عبيت الليمون في البراطيم. طبعا الليمون اللي انا بنحطه على الوش ده ليمون مش مسلوق، بس انا عصره الميه بتاعته زي ما انتم شايفين. معايا نص كوبايه عصير ليمون ضفتها. حبيبي يا رسول الله عليك افضل الصلاه والسلام. زي ما انتم شايفين يا حبايبي هنضيف الميه. طبعا هو اللي انا لفاه بملح وكل حاجه يعني، وحطيت شطه خضراء زي ما انتم شايفينها. بنشيلش القعم بتاعها، بنسيبه زي ما هو كده. انا بنضيف الميه. حبيبي يا رسول الله عليك افضل الصلاه والسلام. هنا ساره بتقول لي يا ماما انت عماله تحط ميه ومش راضي يخلص البرتقال مش راضي يتملي. حبيبي يا رسول الله عليك افضل الصلاه والسلام.
هنا طبعا هنضيف ايه معلقتين زيت على الوش كده، وهنحط ايه طبعا الكيس بتاع الملح كده عشان الوش ما يعملش ريم. وهنقلب البرطمان بالراحة كده عشان نقلب بس ليه المية كله مع بعضه. زي انتم شايفين ما شاء الله زي الفل. بالله عليكم تدعوا لي بالشفاء العاجل. انا نفسيتي تعبانه والله، نفسيتي تعبانه جامد اليومين دول، ادعوا لي بالله عليكم. هنا طبعا حطيت المكرونه، بنعمل مكرونه عبوه ما بنسلقهاش. حطيت الميه بتاعتها وطبعا الملح وكل حاجه موجوده. اتحركت طبعا نغسل المواعين زي ما انتم شايفين. حبيت نجيب لكم لقطه بس صغيره ماشي عشان نجيب لكم روتين المطبخ كله. حبيبي يا رسول الله عليك افضل الصلاه والسلام. ربنا يحسن ما بين ايديا ويحسن ما بين ايديكم، اللهم امين. هنا طبعا شايفين الليمون شكله تحفة صراحة، وممكن تاكليه بعد اسبوع على طول. وهنا البتنجان انا حشيته، شايفين البتنجان وجماله. بتسيبيه بس في الدقة شوية نص ساعة كده، وبعد كده تضيفي المية، نفس المية اللي انت غالية فيها الليمون. طبعا شوفوا الفراخ جميلة روعة ما شاء الله، والمكرونة زي الفل ما شاء الله. ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. وما تنسوش تدعوا لي بالله عليكم، وما تنسوش تصلوا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. ربنا يحسن ما بين ايديا ويحسن ما بين ايديكم يا حبايبي.